Yeah, yeah, yeah. Hello, السلام عليكم. Farouk, شنو أحوالك؟ ça va et toi? Ça va. نادر، شنو أحوالك؟ لاباس. شنو أحوالكم انتم؟ Ça va. Ça va, tranquille. هاي به الأنسيوة. on est pile poil à l'heure. Donc مرحبا بكم الناس الكل. فاروق مرحبا بك أول مرة. Donc c'est la Si. reprise tant attendue بعد les vacances. Sujet انتم اخترتوه. Donc voilà, on revient avec un nouveau format. Inch'Allah يعجبكم. D'autant plus, comme تشوفوا بدلنا les outils, c'est pour avoir plus de fluidité وقاعدين نخمموا حتى في برشا حاجات أخرين من بعد a posteriori. Voilà, on essaye de s'accrocher le concept اللي بدينا بيه عم ناول. Espérons bien sûr comme tout le monde تكونوا ديما معنا في اللايف تكومونتي و après tout on le fait pour vous et interaction avec vous. كريم. أنا حبيت فاروق صح يحكي لنا شوية يقدم روحه. بون نعرفوه احنا يعرفوه كيلكوزان في الجروب. يعني يمكن بون ديجا من مسيو دوم معناتها دوم جاي عندنا فكرة على شكون فاروق. يمكن تحكي لنا شوية فاروق يقدم روحه ومن بعد Bah, en fait, ça fait pas mal d'années maintenant que je suis déjà dans le groupe. Ouais. Je pourrais même pas me souvenir combien de temps exactement, je pense, mais très longtemps. Et bah, moi, c'est simple, j'ai vraiment grandi dans le jeu vidéo depuis tout petit. Et que ce soit la current gen ou le rétro, moi, j'oublie rien, je touche vraiment à tout, que ce soit même tous les types de jeux vidéo. Et bon, plutôt PC. pas trop, parce que j'étais surtout console avant, en fait. PC, en fait, c'était vraiment plus, ouais, c'était 50-50 quand j'étais petit, parce qu'on avait quand même le PC, mais je passais beaucoup de temps, la Super Nintendo et la NES. Moi, je les avais cassés tellement je pense que j'ai joué avec ces trucs-là. Celle que j'avais tout petit, j'ai dû les racheter. Un peu nerveux quand je joue. Moi. Là, je me suis calmé. J'ai grandi, je me suis calmé. Sûr. Ouais, non, je casse plus rien parce que ça coûte trop cher maintenant. صحيح. Et surtout, voilà, comme même le pseudo le dit, j'ai découvert Doom vraiment très jeune, hein, j'avais 4 ans. Et depuis donc 1993, bah, j'étais en train d'y jouer il y a 10 minutes là, avant qu'on commence le live, il était en fenêtre ouvert sur le PC. Et je tuais le temps en y jouant encore. Donc voilà. Et merci de m'accueillir là sur le live. Et ça fait plaisir, surtout bon. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Tu es dispo, moi je dis ma dispo, mais donc Ouais. on a profité de t'avoir avec nous. Mais c'est ce que j'allais dire, Anna, ça sera pas la dernière fois, donc tu es vraiment le bienvenu. نحن بالعكس معناها plus il y aura des personnes, plus on essaie de maintenir le concept, plus justement on laisse impression aux gens que la bête l'école elle peut participer, mais je focaliser à la X ou Y, c'est le but. Exactement. Ou Tawik avec le nouveau, on va dire les nouveaux outils qui sont فيهم أسهل باش أي عبد يكونكتي في لحظة معناتها l'installation ou la mise en place. On avait un peu de retard au choix des difficultés à se connecter, qualité ou virus, ça, bon, j'espère que les nouveaux moyens nous dire حاجة باهية. C'est ça. Donc انا بون كريم جوست حطيت البسودو نتاعي باش ما نعرفش هكاك قبل ما نشوف فاروق باش يحط دوم كاع حطيت يبيكايي كيف ça fait partie des anecdotes باش نحكيهم. Voilà, c'est pour donner le temps على البرنامج نتاعنا. باهي. Donc moi ما عرفتش انا حبيت juste j'en profite de 3 minutes قبل ما نبداو فريمون على الثيم تاعنا تاع les anecdotes. مش باش نفرح قلبي مي بريسك على الحكايه نتاع مش لانتيري معناتها نتاع ليميسيون في حد ذاته مي لانتيري نتاع لي ممبر دو جروب pour l'animation du groupe معناتها كي نقارن انا d'autres groupes باش نمشيو بعيد. جيراننا في الجزائر معناتها عندهم جروب فيها اقل شويه عباد منا اكثر دي انتراكسيون اكثر دي عباد بارتاجي تعمل دي بوبليكاسيون عباد يحكيو في بعضهم. انا جي لامبرسيون اللي بار 10 كعبات اللي ديما اونتر ديما عندهم نقولوا الباقي ما عرفش فيهم معناتها. وحتى
نشوف نلقى une vidéo تحطت مثلا فيها كمان 200 300 400 فيو مي العباد ما كومونت با ولا ما بارتيسيب حتى بان لايك ولا ان ديسلايك ولا حاجه ما عجبتنيش دو لو فيت اللي حتى عملت بول قلت لكش خاطر الوقت ما يساعدش مثلا بون فاروق قال لي الوقت ما يساعدش قال لي لا فينالمون Ce samedi. Ce samedi. Donc, on joue en fait en fonction des réponses des uns et des autres. Quand on est chez وقت اخر يساعد الناس الكل خاطر احنا بيد عندنا ديزانجاجمون باغ ايور ولا نعملوا فيه على وقتنا الخاص معناتها وقتنا نتاع كونساكر العائله ولا للعب كاريمون. دونك اون فا تروفي لو ميور كومبرومي باش نحاولوا نلموا الماكسيموم تاع البيت و تو الموند اي بيانفوني معناتها ايميسيون مش نحكي فيها كان شي على حاجات ترو تكنيك هكا ولا كان شي اركاد ولا كان شي رانديل ولا كان شي حاجات نو نجم حتى نحكيو على فري فاير فورتنايت كان تحبوا بون ما عندي ما نزيد يظهر ما نعرفش انتم عندكم تزيد في الامور هذه ما يمكن وقتها ما نفيتها عباد اللي عندهم فريمون يقولوا في الدومين هذاك ومرحبا بالناس كلهم نيزيتي با باش تبارتاجيو معنا شنو تحبوا تشوفوا في الاميسيون لايف ولا ما نعرفش انتم عندكم تزيدوا على الحكايه هذه نتاع les interactions. لا pas du tout. تصور l'essentiel قلنا. Donc on attaque justement le vif du sujet. Donc Kilrad, comme c'est les coutumes, Karim, on va commencer toujours avec toi. Après, ça va, on va faire le tour certainement que le Hachine à base عنده حكايات باش يحكيهم. بالضبط. Mais surtout, Zedantoum, comme des anecdotes, justement, vous étiez demandeur du sujet. Il y a pas mal de personnes qui ont voté pour ça, qui ont demandé. Donc, certainement, on a chatouillé les fleurs random où on a évoqué plusieurs souvenirs. Donc, n'hésitez pas justement à faire des commentaires. On va les discuter, on va les partager. معانا donc c'est pour que voilà الناس الكل تقول اللي عندها والناس الكل surtout elle partage les petites histoires هذوما. كريم انا ريت ديجا الكلام على البي سي ان جي زيرو فولت دونك على الفازه ديجا فما دو بي سي ان جي ورايا ما عرفتش كي نشوفوا شويه واحده جي تي واحده ال تي جوست باش نشهيكم ان فيت بالكش هكا نجيب لكم النفحه باش نحكيو نهار على البي سي ان جي ولا حتى انتم بيدكم باش تلعبوا على البي سي ان جي في ايميلاتور ولا تو خرج البي سي ان جي ميني صاحبنا محمد سامح دونك عملنا تيست تحكم على الباج مي سي فوالا سي ان تيم اللي باش نحكي عليه برشا خاطر عندي دي زانيكدوت على البي سي ان جي برشا لي زانيكدوت تاعي اليوم الاكثريه راهم زانيكدوت نتاع الصبح فات نتاع توت ماري جو حياتي كلها من اللي صغير للبارح فيك دوده هذه الجو فيديو دوده كبيره دونك دي زانيكدوت موجودين ا تو لي نيفو بون بعد يمكن باش نبدا بالانيكدوت خاطر اون كومان مع المونديال اللي هي انا كيفاش دابا دوم عام 95 في تونس دونك على سوبر نينتندو دونك دوم راه على البي سي راه دوم شوف دوم عند صحابي على سوبر نينتندو تدخل كيفاش سوبر نينتندو سي ان جو بور موا ا ليبوك مخي سيتي ان جو 3 دي باش نكونوا واضحين على غالب مخي على حد شوف دوم على سوبر نينتندو قلت جو اون 3 دي على سوبر نينتندو لازم ندبروا لقيت واحد وقتها في لافايت ونسيت اسمه شكون لقيته في الليسي نقرا كنت في الليسي في قاسم الشريف في العمران واحد عنده دوم ما حبش يسيب دوم في الاخر بدلت دوم بدو جو اللي هما اجد من دوم دونك كونت في دو وستريت ريس نذكرها مليح الحكايه وكنت فرحان مع فكره واحده انا خاصه في دان بوين دو كونتابل تخيل كيمي خاطر لي دو جو جدد ستريت ريسر دونك كنت في دو مي فرحان على الاخر وسيتي معناتها une de mes expériences vidéoludiques à Super Nintendo les plus intéressantes معناتها دوم سيتي جو كبير برشا اي بون كان اليوم تعاود تصير الحكايه جو فري با اما وقت ضعف Mais finalement, tu as aimé au moins.
bien sûr, الوقت اللي عديت وقتها على donc les cas البيريود هذيك اللي دبرت فيها دوم دبرت فيها زاد كيلي انستينكت نتذكر ومورتال كومبات 3 اي جو بونس عديت وقتي الكل من الربيع لسبتمبر العاده المدرسيه نلعب كان شي في لعبه هذوما ما نجمش نلعب حاجه اخرى ما بين لي فاتاليتي في مورتال كومبات 3 افيك لي كود اللي شكون كان عنده وقت الكود في قسم يعني تروح وتجرب وساعات تنسى حاجه bref et qu'il est instinct maintenant c'était la claque il y a 2 jours نحكي مع صفوان كوكو نونكو pardon parmi les meilleurs jeux عندي انا بعد c'est fait de turbo c'est un لعبه presque parfaite mais encore عندي des anecdotes et voilà اول anecdote عندي انا دوم ما نعرفش شكون اخر دبر دوم على الاول على سوبر نينتندو يحكي لنا في الكومنتات تكون حتى جولدن فيو داخلين وي d'ailleurs نادر تنجم انت تبارتاجي معنا لي certains commentaires Ouais, par contre, il faut que les users en fait les commentent pour que ça apparaisse chez nous de façon ouais ludique. En fait, femme un lien تحت الفيديو déjà pour que les commentaires internes comme ما يخرجوش anonymes, il faut juste donner l'autorisation للستريميات. Mais oui. Marcelin يقول لنا ceux qui ont choisi le sujet ne sont pas là. هذا الموضوع يا خاطرنا يا حبيبي. باهي. شكون فيكم يحكي الولاد خلينا نطلع على les commentaires. Je vais partager l'anecdote اللي قلتها لك كريم وقت مازلنا en off. نعرفك تحب les jeux de shooting en fait après c'est plutôt armé اللي نحن عملناهم ونحن صغار avec des cousins. نتذكر قبل j'avais قد 6-7 سنين حاجه كنا هكاكا. Donc on avait des cousins أكبر منا عندهم une Atari 2600 à وقت à l'époque c'était la console à posséder وقت قبل ما نعرفوا الناس وغيره. Donc le problème c'est que puisque صغار puisque c'est un truc qui coûtait cher وقت à l'époque donc ما يخليوناش نلعبوا. Donc شكون نعملوا bien sûr on a bien choisi le jeu hein, c'était pas au hasard on a choisi River Raid donc avec Alesh donc c'est pour cette raison ça va t'intéresser donc le jeu River Raid en fait il faut le expliquer c'est un jeu de voiture carrément ça fait non, c'est plutôt des shoots. Non, c'est plutôt des shoots. Non, c'est un shooting, shooting à scroll vertical. Attends, partager ça donc, en fait, c'est comment jouer Marine Manchalko, justement. Donc, بيتو نتفرجوا في les cousins نتاعنا يلعبوا donc ومن غدوتها en cachette نحلوا الكونسول mais نحاولوا الماكسيموم باش ما نحلوش التلفزه دونك نلعبوا ولا نحلوا التلفزه بلوتو نخليوا الاكران مغطي معناها كانوا قبل يحطوا كالاسبيس نتاع هكا ان درا ولا غيره على التلفز على ليبوك دونك جو حافظينه براتيكمون ومقمرين بالورقه والستيل ولي بيي جوين وفما اللي يعرف ريفر ريد اون فيت فما بارتي تعد عليها كيل فيو ولا كي باش تعبي الجوج نتاع ليسونس دونك عندها هكا ان سون سبيسيال نتاع فهمت دونك نحاولوا نلعبوا بلاش تصويره جوست معناها اون في ان ستان للصوت وكنا نقدموا بالكدا وكنا نعملوا جو كنا نتعاركوا اصلا نتاع ليه انا طرحي وانا طرحي اخو ريالمون ما نشوف حتى شيء après c'était amusant من بعد وقت اللي جوستومون تحط التيتر هذاك بعد 20 سنه ولا 30 سنه و tu as le luxe de jouer معناها قد ما تحب تقول كيفاش كنت نلعب انا قبل معناها مي التيتر هذاك بالذات مانيش مغروم ياسر بالشوتينغ اون سكرول وكل معناها مش كيف كريم جوستومون مي التيتر هذاك بالذات معناها عنده هكا سي ان بو سبيسيال معناها سبيسيال جوستومون على الحكايه هذيا ساشون كو عمري وقتها 6-7 سنين ماكسيموم معناها ابين معناها يمكن حتى الجويستيك ما نشدوش بالكدا
énorme معناتها تلعب من غير صوت من غير صوره معناتها بالضبط en fait il y a ماتش في الراديو صحيت il y a في التيتر en fait انت تبدا تسكرولي تشوت وفما en fait des zones هكا تعدى عليهم باش الفيول ما يتيحش خاطر كي كنت تمشي ما تعديش على الزون هذوك الفيول يتيح وتطشق طياره وحدها دونك ولا لي زون هذوك تعدى عليهم عندهم صوت سبيسيال وهذوكم كانوا بالنسبه لنا احنا دي روبير باش نعرفوا روحنا وين وكنا بالرسمي بنلقاو ستيلو معناها كنا ان نوت لو سيركوي نتاع تمشي هكا نتاع الدور نتاع هكا ان انستا ومن بعد عندك حاجتين يا تسمع تت هذيك نتاع تعرف روحك راك سي بون سور لا بون سور لو بون روبير ولا تسمع دوف راك تعرف روحك راك موت يا رجولات صحيت ولا لا سكول حتى شيء ديما كيكا معناها سي جوست بور سو فير بليزير وهكا عنيد جوست جوست pour vous dire donc التيست اللي عملته كريم هو كومنتير نتاعك شفته كيفاش يطلع بالتسجيل donc on sait très bien que tu es toi par contre نعطيك مثلا داخلاوي وقت اللي كومنت معنا دونك يجي جوست فيسبوك يوزر دونك جوست s'il te plaît s'il vous plaît الكل معنا جوست اليان صحيت après vous restez anonyme نحن نعرفوكم réellement شكون mais c'est juste pour partager صحيت Oui, certainement. Non, mais ça sera plus interactif et on partage les commentaires en live, voilà les petites histoires. Ouais. Voilà, c'était tout. Là où je comme en parallèle, c'est un bon jeu. Personnellement, c'est très basique ou fan. Entre-temps, déjà, là, tu m'as fait penser en parlant de dessiner les circuits. C'est un truc que j'ai commencé moi très tôt parce que quand j'étais petit, au lieu de dessiner les dessins qu'on fait quand j'étais petit, je redessinais les maps de Doom en fait de tête. Quand je jouais pas à Doom, je dessinais les maps et je mettais où est-ce qu'il y avait les packs de soins et où est-ce qu'il y avait le fusil à double canon. Donc c'est et je pense si je cherche, mais il faut que je cherche très longtemps, je dois encore avoir des énorme. Non, on a نذكر الحكايه هذه نتاع لي زانوتاسيون اول ما بديتهم في زلدا 3 معناتها باش نتذكر فين لازمني نمشي وفين مي كنت كلكم نعمل ار بي جي ما عنديش سوليوشن سنور ما فماش سوليوشن على ليبوك مي كنت ياسر نكتب باش ما ننساش معناتها وسوفون ما نلعبش وسط الجمعه دونك نلعب الويكاند دونك ساعات تنسى حاجات دونك وي جو بونس الناس الكل ريسامون لقيت لي كود نتاع مورتال كومبات 3 اللي مقيدهم باليد Tu me fais penser à un RPG où tu as besoin de beaucoup de papier, c'est ça? Il y a des valets juste pour... Morrowind. Oui, je pense que c'était des cahiers de 500 pages qu'il m'a fallu pour ça. Énorme. Les valets, les images, l'abed اللي تحب juste découvrir le jeu. Tout de suite. Voilà. Yes. Donc ça c'est la jaquette du jeu. Un jeu Atari 2600 quoi. تقول انا عندي مشكله مع الاتاري انا ما نعرفش انا مغروم بالناس بون الناس كيف اتاري سي دي 8 ما نعرفش ناس ماستر سيستم طالع مي الاتاري حتى ال 5200 ou 7000 finalement, il n'y avait pas grand-chose qui changeait. En fait, le proc restait le même. Le palette graphique ou la couleur du manœuvre, je n'étais pas très inspiré. Si, il y avait un jeu, d'ailleurs, on a ramené à la tank. C'était ça. Ouais. C'est ça. Donc, c'est le jeu qui a le moins vieilli, je pense, de la génération Atari. Mais c'est grâce au gameplay, en fait. C'est ça, le gameplay, après tout, c'est un jeu de tank, et puis c'est une sorte de shoot, donc ça passe. Un jeu d'aventure où tu dois vraiment créer l'écran, faire une vraie histoire, c'est la palette de couleurs, tout est relatif, tu trouves à l'Amiga, ou tu trouves à le Commodore, الحاجات اللي كي un peu contemporaine تلقى دي palette de couleurs مخير و des graphismes مخير ومن بعد هذا الكل ما كسبتهمش moi je les ai connus sur le tard ولا شفتهم عند mon cousin mais عمري ما كسبت ولعبت برشا
les consoles ou les ordinateurs. anyway نتعداو على شنو انا عملت ليست على التليفون فيها لي زانيكدوت الكل دونك مش تخليني نحكي راني ماشي نسكت احكي خويا احكي. فضح قلبك خويا فضح قلبك. لا بارول راني مانيش باش Tu peux continuer, tu as parlé de Doom en premier, donc ça m'intéresse. j'ai parlé de Doom en premier, mais الحقيقة en fait الحاجة اللي باش نحكي عليها برشا يمكن اللي تقعد ديما هي كرونو تريجر. اليوم en fait je me suis équipé, j'ai choisi les jeux. Chrono Trigger, je pense c'est le jeu qui m'a marqué ou qui m'a accompagné tout au long de معرفش حياتي كلها نلعب في كرونو تريجر en fait. جيت مدة حتى اللي مرة في العام نزيد نعاود نسكر كرونو تريجر en fait. tellement accro d'ailleurs ندشي ما نعرفش في سنتر كوميرسيال كنت حبيت نسمع حتى اللحن حتى الانترو حتى عبد حاططها سونري في التليفون ديريكتومون ندور معناتها لي تيم كلهم تاع لو جو. سي ان جو اللي لازم تعملوا مره في حياتك جو بونس. تحب لي اف جي ما تحبش لي اف جي تحب لي 2 دي ما تحبش لازم معناتها كرونو تريجر. pour moi c'était l'apogée نتاع الجو فيديو. et pour l'anecdote انا اكتشفت كرونو تريجر en même temps que le Play 1 ou que Tekken. Donc مشيت بعدها طفل صاحبي donc il avait la Play donc مشينا صحاب احنا نقرا مع بعضنا. donc الناس الكل يلعبوا في تيكن وانا قلت له شنو هي اللعبه هذه؟ سيتي ان يو اس ما كنتش حتى نعرف كرونو تريجر. كذا شيء من وراء الأقل معناتها ديجا هو السبيسيفيتي نتاع اللعبه سي كو au bout de 15 minutes 20 minutes سي تدخل في الموند معناتها نتاع اللعبه وما عادش تنجم تخرج. et pour l'anecdote Chrono Trigger donc parmi les premiers jeux اللي تعبت باش دبرتهم في تونس et c'était genre en 97 donc عام بعد لا عرفت ثم Chrono Trigger. وقت الناس الكل كنت يدبروا في البلاي 1 ويلعبوا في الساتورن في البلاي 1 انا نزلت في السوبر نيس et c'était Chrono Trigger اول لعبه شريتها على ايباي. اول مره استعملت ايباي بدات في 2004 ولا ما نذكرش بالميموار 2003 بدات 2004 حسيت ايباي مازلت ما انا بدي ما نعرفش ان نسمع جوست بالاشياء اون لين ما نعرفش شنو اكثر سيت سمعت عن سيتات نشري منه من امريكا. دونك مشيت اول لعبه شريتها كرونو تريجر. et Chrono Trigger bon عندنا دي زانيكدوت خايبين شويه في حياتي يمكن صحابي يعرفوهم اللي انا عندي داري تحرقت avec toute ma collection de jeux vidéo عام 8. دونك Chrono Trigger وقتها مسلف Chrono Trigger شكون دونك Chrono Trigger ما تحرقتش في داري مي من بعد ما يطيشتها ما عرفتش كانت عام 2015 ولا 2016. Voilà, donc pas mal de fois en fait, voilà, les anecdotes de Khabib Nuter, c'était ça en fait. bon, مع Chrono Trigger من الأول بعتها واحد في تونس خاطر يزيد ندبر فلوس باش نمشي نقرا لبرا. donc بعت pas mal de choses à l'époque. وكان بعد les deux périodes الخابين c'était داري تحركت وقت يوم يتجوز برا كتاب تونس مقطنا حاجة بشوية بلاصة حبيت تنظف كل شيء راه منظم راه في لي بواط اون ميتاليك ودي بواط اون كارطون كل زبلة. anyway دونك ما ناخذوش على الحاجات الخايبة نفصل الحاجات بلو جويوز من خير شوية مي فوالا جوست بور دير لي تريجر انت ديما تابع فيا ولازمني ديما معناتها كرونو تريجر عندي على كازيمون تو لي سوبور ما عاد خرج على الدي اس على نسبة عندي يوم جاب وزيادة شوية من الكوفر ياسر مزيان بون تعجب لي بوات جاب على سوبر نينتندو يعجبوني. دونك فوالا جو لازمني نحكي عليه ونعرف شكون مغروم بكرونو تريجر جيماجين برشا عباد ما كان يتابعوني نحكي لنا شوية على لي زانيكدوت كرونو تريجر. وكنت ياسر كي نلعب كرونو تريجر اون انجلي دونك تعلمت فريمون طلعت النيفو نتاعي كرونو تريجر تعلمت حتى ليمور والضحك وانا صغير مع حاجه من الحاجات اللي ضحكتني برشا وعلمتني ضحك ذاك الفيلم في قناه دو سين دانيكدوت يضحكوا هكا هو انت ما تحكي
باش نرجع نزلت عندنا نص ساعه باش نرجع اي خذ راحتك خذ راحتك. باش نعطيكم شويه نقول على شنو باش نحكي على كل فيديو ودوم ديجا حكي باش نحكي على لي شموك كان نلعب لي شموك في الليسي ولا في الليسي سورتو على سوبر نينتندو العباد تضحك عليها باش نلعب سيتي هاز بين سيتي انسيان وحد ما تلعب دونك سوبر اليز كيكاروغا بعد على الجيم كيوب ونبغي برشا حاجات باش نحكي عليهم. اول كونسول جيم كيوب خديتها تعذبت باش خديتها بون بريف برشا حكايات باش يجيو من بعد هكا خليكم انتم تحكيو شويه ونشرب القهوه ترى عندنا كثير حاجه في قهوه دونك قهوه مع الولاد. صح اخويا كريم صح. انا ننقز بكم ملي كنت عمري 6 سنين دونك الحكايه نتاع قبيليك ننقز بكم للباك كمان كبير معناها. كنت الباك مشكلته كونه باك والدينا كانوا يخافوا علينا قبل دونك عندي انامي كنت براتيكمون ديما معاه كل يوم. كنا جوستومون وقتها ليبوك بي سي وقتها صحيت وقتها ايبوك بي سي وقتها كونسول ما نذكرش روحي عندي كونسول كي تخان وكانت وقتها جوستومون اصحابي الكل سيتي بلوتو بي سي اكسترا. دونك وقتها الباك مشكله اللعب خاطر الباك وقتها نتذكر زاد البريود الاخرانيه معناها ستيل بريود ريفيزيون ودنيا وفازات معناها. دونك في دار صاحبي عنده بوه جوستومون دونك قال لي يزيكم اللعب دونك il a décidé باش ينحي السوري تاع البي سي. قال بلي السوري ما تنجموش تلعبوا باش نفسر لك على السوري بالذات خاطر ديجا قبل لي مانيت سور بي سي نتي با ترو ديموكراتيزي دو 1 دو 2 باسكو تيتر ديريير هذاك علاش. بريف دونك نحى السوري قال اي السوري تاخذوها كان في الويكاند وقرايه دونك indépendamment qu'on s'est entraîné وقتها باش كيفاش نحوسوا في المنيو ولانسي ونعمل الفازات الكل بالكلافيي. Ça c'est d'un côté. Mais par contre, l'anecdote وين اللي نحنا الجو اللي نلعبوا فيه c'est un jeu FPS. نلعبوا فيه Half-Life. Donc نلعبوا فيه Half-Life بلاش سوري. وقتها à l'époque مدبرين في البريود نتاع ريفيزيون الاخرانيه مدبرين لو باك كامل مدبرين Half-Life و Opposing Force و Blue Shift 3 معناها لو باك بي سي بريميوم الكلو. وفضيحه معناها كيفاش عندك Half-Life في الدار ما تكملهاش. Après c'était le jeu وقتها c'était le jeu. انا مسكر لي ريفيو الكل والدنيا ونحن وقتها عندنا معناها نعرفش كومون سي بروكوري مي وقتها عندنا اون افونس دو فاز معناها ستيل وقتها مكفنينو الجو. دونك نلعبوا فيها الف لايف بلاش سوري. دونك تو ايماجين كيفاش دونك انا كونفيغوري لي دو توش نتاع الباج داون الباج اب بتعرفش تحرك الراس مي سا معناها تاكسي الراس ابار هذاك البار ديسباس ونعرفش شنيا نتاع تنجيز وعندك التير ومن بعد كي يكثر عليك الضرب ما نحركوش جوستومون بالباج او باج با. دونك نوليو ناخذوا في استوس ياسر سامباتيك تولي كي توخر التالي يعاود فورسيمون الكورسور يتلاسى في الوسط باسكو تو برون لا ديستانس دونك السيبل باش تولي نتاعك بليز موان عندك شانس تولي في الاكران. بالطبيعه كي ندورو جوستومون كيما دوم قبل معناها ندور بالكلافيي بكلك هكايا فهمت. Donc, avec parmi وقتها وقدمنا pour c'était vraiment un effort ou c'était حاجة معناها قدمنا صحيح ما كملناش يلعب نحس بالكفاح. اي انا هذوك هما حيت انا لي زانيكدوت نتاعي باش نقول لك نهار معناها جي ساكريفي ابري في باش ناخذ تيتر معين لا با دو تو. Généralement, ديما les titres موجودين و généralement مشيت للبي من بعد parce que c'est plus facile في les jeux و c'est معناها العباد الكل تهز لي ديسك دور تكوبي تهز انت اش عندك انت شريت انت كذا. من بعد حتى في الجرافيور من بعد كنا اون سبارتاج معناها الجرافيور شنو هي الجرافي شكون معناها سيتي بلوز اكسيسيبل اونيتمون على ليبوك. وقتها فما البلاي وفما اخر عباد عندهم مازال كلاسناس في لي تيتر الاخرانيين التريبل ا وكل نحن كنا بي سي دونك سيتي لا سوليسيون لا بلو رابيد فهمت. sauf que il fallait معناها jouer avec des handicaps maintenant هذايا mais c'était top honnêtement. وقعدنا بريود كبيره انا وصاحبي هذايا معناها on était plutôt FPS معناها justement vu l'expérience ou vu Half-Life بالنسبه لي انا indépendamment du chef d'œuvre du jeu فما لي انيكدوت اللي من النوع هذايا اللي جوستومون ابري لو شوك اللي تاخذوا من الاول في التيتر لو شوك اللي تاخذوا
l'installation de الحكايه le scénario à l'époque معناها كانت حاجه ياسر قويه. Et en plus de ça, معناها le handicap de jeu اللي كنا نعملوه معناها. Voilà, donc هذايا parmi الحاجات اللي ماركتني على الاخر معناها. Dire là-dessus, Half-Life et Counter-Strike, c'était les raisons pour lesquelles j'ai pris un ordinateur, un PC. Un PC. Voilà, mais quand je cherche un PC, mais il y avait ces deux titres-là, les Khalon et PC. Début des années 2020, d'accord, je ne peux pas partager. Début des années 2020. Féro. Bah, il y a une des anecdotes en fait dont j'allais parler, qui est une anecdote qui se rapproche parce que c'est un FPS mais sans souris que j'ai dû jouer. Et c'était Quake 2. Je m'en souviens pas. C'était Quake 2 sur PC et on l'avait reçu un samedi et la souris elle a décidé de mourir complètement et il fallait attendre lundi pour avoir une autre souris pour essayer d'en acheter une autre. Et moi je voulais à tout prix y jouer, donc j'avais configuré en fait le pavé numérique. Donc 8 pour regarder en haut, 2 pour regarder en bas et 4 et 6 pour la souris et j'avais trouvé un moyen en fait de configurer même le 7 et le 9 pour les diagonales et c'était horrible. C'est peut-être pour ça que c'est peut-être pas mon Quake préféré, je pense. اي مي فوالا كتبدا هكا عندك عداد باش تلعب يا حاجه تولي te marque et tu apprécies كيما نادر يا اما حاجه كي تريبيوت وما عادش تدور بها خاطر pas trop de aimer, hein, ça veut dire c'est celui que j'apprécie le moins, mais c'est quand même un jeu que j'adore. Mais il y a le traumatisme en fait. لا قبل justement indépendamment كيما نحكي نتاع ويكاند يفالي اتوندر لي بوتيك نهار الاثنين اكسترا قبل انا تيك نحن قعدنا بريود بلا سوري يمكن شهر ولا شهرين بريود نتاع ريفيزيون الكل اللي وقتها justement جينا في ايبوك اللي الماتريال غالي معناها ماتريال انفورماتيك باش تاخذ سوري امان معناها انديبوندامون اللي نحن وقتها مازلنا نعقرا وغيره مي تشوفهم حاجات توا ميم بور كالكان اللي ماهوش يخدم c'est accessible. قبل السوري معناها تحكي امان معناها سايي معناها عندك سوري مهلوكه معناها مشكله كبيره فهمت. ولازم تمشي لزون معينه تهبط معناتها الحوانت سبيسياليزي اي حكومه واحد يبيع الحماص اليوم يبيع لك سوري معناتها ولا عندك لي غروند سيرفاس توا مثلا حتى تلقى كارفور ماركت في الحومه ولا تلقى جوستومون بوبلينيت ولا لي بيرو اللي يعمل لك بيروتيك وتريتمون تكست وكل تلقى عنده كلكو اكسسوار. نحن قبل جمله معناها يلزمك تهبط للسونتر فيل وفي دي بلايص معينين واسافوار وقت الفلوس زاد. وي باش بتبارطاجي لنا الكومنتير نتاع صابر بون فيسبوك يوزر انا صابر جبنا الكومنتير يحكي على الديسك سواب على البلاي 1 et c'est quelque chose اللي نبيدي en fait عشرة معناتها الاول il y avait pas besoin de puce باش تلعب اللي في ديغرافي على البلاي 1 et tu laissais le couvercle en fait محلول ولا تحط ressort نتاع ستيلو شو اسمه ستيلو بالتكتيك هذاك فهمت وune fois te lance en fait le jeu il dure avec le logo PlayStation hop tu devais swapper تحط CD gravé ولا CD import à l'époque كان Tekken مثلا المره لعبت عن صح هكاك c'était Tekken Jap اول حاجه sur une console page ونعملوا ديسك سواب ونلعبوا en noir et blanc. C'était pour ça que Tekken حاجه تعجبني على الاخر معناتها خاطر à l'époque بديتها en noir et blanc il fallait un câble RGB باش تلعب Tekken. Effectivement ouais. Ça fait partie des حاجات اللي تعذبت فيهم كيفكم انتم شويه mais pas autant باش تلعب من غير سوري. Je pense ديما لعبت بمانات وديما لعبت mais ça a son charme, Moi, je me souviendrai toujours de la NES qu'avait mon cousin et on jouait à Probotector sur une cartouche 500 ou 200 titres. C'était un Probotector qui ramait. Ouais. Et la NES pour démarrer, c'était une cassette vidéo à l'arrière pour qu'elle soit penchée vers l'avant. Et en mettant la cartouche, il fallait en fait la secouer un petit peu et hop, mettre la cassette vidéo pour que le jeu se lance. Sinon, ça se lançait jamais.
C'était bien, ça faisait partie du rituel en fait. Oui, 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 oui. انت عليه انت التروماتيزم نتاع الاكران ديماراج نتاع البلاي 1 وقت اللي البلاي تاكل على راسها وتولي لونتي معناها يمكن نفرحوا معناها كي كنا لو كومان دي مورتيل اكثريه العباد كي تقابل اون جروب تلعب برو ايفولوشن معناها ولا اس اس برو على ليبوك معناها يمكن الفرحه وقت اللي يديماري التيتر اكثر من الفرحه اللي كي تمركي ولا تذبح بيان سور عندك ساعات فيك اللي كاتسين زاد وقت اللي باش يمشي يجيب توش ولا كذا وتتبلانتا زاد تتبلانتي لك نتاع بجاه ربي امان فهمت ومن بعد تولي نغره نتاع لا هذاك طرح ما يتحسبش خاطر ما كملش وكنت باش نربحك واكسيتيرا فهمت مي justement pour revenir مش الشارم ça fait partie من les conditions de jeu ça fait partie من l'ambiance ça fait partie من عرفت c'est un package معناها هذاك هو معناها à propos d'ambiance نذكر عنا صاحبنا انيس يسكن في الحومه لو سول اللي دارهم يقبلوا باش يجيو صحاب بعضهم يقبلوا sous certaines conditions فهمت et on se retrouvait نهار السبت je pense من نص النهار ل 11 نص النهار نمشيو بعد انيس نمشيو on était un groupe de 4-5 personnes نلعبوا كان شي اي اس اس que ce soit من الاول بديناها باي اس اس ديلوكس على سوبر نينتندو من بعد على النينتندو 64 98 من بعد على البلاي خاطر على 64 سهل معناتها علاش برشا 64 t'as pas besoin de multitap على البلاي لازم multitap اي صدقني نلعبوا حتى الثمانية نتاع الليل حتى 10 نتاع الليل نون ستوب في بيت وساعات في السخانه تملك السخانه في الصيف فهمت اي سا نو ديرونجي با دو تو راكبين على بعضنا اي جوست دون لا كونتينيتي دو سيت انيكدوت لا انا من الاول اياماتي الاولى نتاع القرايه في نسكن في مدينه جامعه دونك 9 متر مربع وصلنا تلمينا في 9 متر مربع سون بلاك 3 من الناس 3 écrans 3 PC والناس تلعب على une seule connexion انترنت معناتها والعباد نلعبوا معاهم في البيت وعاودناها من بعد ان بو بلو تار في 20 متر كاري دونك ما عرفتش متر كاري 20 متر كاري اللي ملمومين 3 ولا 4 نو 3 ب 3 بي اس 3 دونك نلعبوا اون لين والعباد ماهمش فاهمين خاطر احنا بعضنا نتكلموا اسهل فهمت اون سو دوني لي كونسيغن خاطر نشوفوا لي زيكران تاع اصحابنا فهمت دونك سا جوي ميو اي سا جوي بوكو ا باتلفيلد un de mes souvenirs préférés je pense باتلفيلد حتى من بعد مع نادر مش نادر اللي هوني حاضر مع نادر بالنصر كيف كلها تقضي مع نادر بالنصر en fait on a eu beaucoup de souvenirs برشا جو كان يكونكت يحكي لنا شويه على je pense هو il a été plus marqué مني انا خاطر يعرفني هكا ان بو كالم نحكي ديما بالكالم اما كي نلعب ان اف بي اس نلعب تخرج عليا انا ان سولدا سور لو شون باتاي معناتها ما نخليش عبد لا يموت لا يتضرب لا كارتوش لا معناتها نلعب بروحي بالحق معناتها اي سا سي دونك كازيمون تو لي اف بي اس معناتها كي نحط نلعب ساعات مش ساعات نعرق بعد ما نلعب جو بو بيردر دي بوا معناتها نعرق ونتنرفز نادر قداش مرات نرفزت عليه نعلق عليه نديكونيكتي دونك مش انا مال لا مش انت نادر لا يفدلك كان مش فاهمني ان فيت صح نفدلك اي نعرف يا دو جور ان فيت بعث لي خلينا نتذكر كي تقول لي فما سنايبر غادي وتقول لي ما تمشيش وانا من دراسي وهو يسنايبين وانت تمشي ديكونيكتي نقول له اي تذكر خاطر كي نقول لك فما سنايبر ما تنفسش راسك معناتها كمل بريف شيء ضحك باهي فما صابر ان فيت جوستومون عنده انكدوت على لي بون داركاد اي او اني سي moi que le message c'est bon اي elle s'allume elle fonctionne et tu rends finalement compte que les bornes nécessitent reconnaissance éclat oui بعد خاطر لي دو ميساج بعد دونك بعد قال لك tu dois bidouiller ويلزم تبربش ويلزم وي انا الحكايه هذيك فيها بالعكس ديزولي باش ناكلكم انا الحكايه دون فات قبل من مغروم بالحكايه ملي انا صغير وحكينا داير مع مهدي الانجليز ومع الولاد مال دو فوا ان فيت نحكيو على سال دو جو مع ابو علي سال دو جو نتاع لافاييت نتاع
شارع لندن جو بونس سيتي اون دي سال دو جو اللي لمتنا الكل يمكن في اوقات مختلفه وما ما نذكرش اللي قابلنا غاديك وقت شارع مرسيديا وبريف فما دو سال دو جو لمونا في تونس. اي انا فكره الايدي نتاع سال دو جو ديما في مخي، الايدي باش نهار ندبر بون داركاد ديما في مخي. قبل ما نشري بون داركاد عندي برنامج باش نشري بون داركاد، اول حاجه عملتها شريت ان فيغا سودو خاطر اليبوك سي دويت في 2005 2006 وقت اللي بديت معناتها الفكره تركب بديت في مخي. صحابي ديجا عندهم اليبوك بون داركاد، قال لي كريم كي تحب تشري بون داركاد لازمك تعرف تصلح بون داركاد قبل ما تشري. دونك اول حاجه عملتها صنعت مون سوبر جيم وحدي في الدار، معناتها صنعت ان سوبر جيم هو سان بيت اباري بوريتوكم مره باش تبرانشي لي جو داركاد على تلفزتك في الدار. اليبوك نزلت عندي تلفزه بوكرشه. دونك اول حاجه عملتها هكاك، من بعد بشويه طلعت في الجام تاع التصليح وطلعت في الجام تاع لي كونيسونس ومن بعد من فوا حسيت روحي معناتها عندي سيرتين كريز شريت اون بورن داركاد. بور لانيكدوت جي كازيمون جامي يو على ريبار معناتها جوست ترو شيك، فهمت دي بتي ريغلاج ترو شيك اكثر منه تصليح. ايفيكتيفمون بورن داركاد دولاب لازمك تعرف روحك على شنو قادم معناتها. Surtout si le slot il est à l'arrière. Hein. Ah bah, خليني ساكت يا Voilà. عندك كات فيغور اللي يخليك تقطع شعرك عماو في الصيف. جو بروفيتي شويه باش بون دون خدمت البورن تاعي رجعتها شويه باش فونكسيونيل اون بروفيتي في الصفصاف نسي نطلع البورن نتاع سبوت وجو دوفي داير نقد لي بورن نتاع سمير صاحبنا سمير مي ما فيش وقت. يلزم اي عبد كومبيتيسيون في الاركاد يحط في مخه اللي هو باش كيما عبد يشري بي سي ديما نقول لك يقول تركب وحده البي سي نتاعك. على ليبوك ما نعرفش انا كي بديت فيت لي بي سي داير لي بي سي نتاعي كلش شريتهم في زيتاشي. جو مو رابيل با شريت ان بي سي مثلا تاع دار بي سي بورتابل بي سي نتاع دار شريته راكب كامل ديما اشاك فوا ديما نشري وحدي القطايع والراكب. ما نعرفش كومون فوزاش اشوتي لي بي سي باش تشريهم. Ah, moi, c'est pièce par pièce, c'est un squelette que je monte pièce par pièce. Je peux pas acheter quelque chose de tout près parce que faut que ce soit le mien, faut que ce soit ma création, mon monstre. Voilà. انا اتذكر الاولاني جوستومون سيتي البي سي دو فامي مي من بعد جوستومون بديت نفهم في الحكايه. دونك من بعد جوستومون il a été bouleversé بكله. من بعد ما قعدت كان الكركاسه كهو معناها. ابخي اي الضحكه قبل جوستومون بارمي الحاجات قبل جوستومون كنا نصبوا في لي جو من بعضنا بيان سور قبل العباد اللي ما حضرتش قبل الجرافور ساعه ما نحكيوش على فلاش ديسك هذا ما فماش منه سيونس فيكسيون هذاك فلاش ديسك ظهر لي فلاش ديسك اول مره في فيلم نتاع ميسيون امبوسيبل نتاع توم كروز حاجه كنا كيكه وقتها باش يسرق دوسي ولا فازا كي نتاع حتى ان ترو اي صحيت نتاع مش نورمال معناها فهمت. بريف مي حتى لي غرافور دو سي دي نتذكر وقتها سيتي ترو تار معناها من الاول كي هبطوا بيان سور غاليين و سيتي با اكسيسيبل ا تو الموند وحتى الكونسومابل ديجا غالي معناها باش تاخذ دي سي دي فيرج سيتي غالي زاد. دونك سوليوشن entraîné justement avec les disques durs. انا d'ailleurs وقت اللي روحت لتونس dernièrement مشيت جبت لي ديسك دور هذوما البوتيين هما. Il faut que je cherche un truc sur Amazon ou la page pour jouer à un adaptateur. Je ne récupère les données internes. Il faut préciser. أي صحيت وفيهم les trucs هذوما كريم كاللي جامبر كاللي على جنب صحيت باش تحط سليف وماستر وتصور أنت تحوس بالديسك دور مانيتيك اللي هو الألماني ولا الجابوني اللي صنعوا نتاع يلزموا زيرو فيبراسيون. سوف كان احنا نكوروا بيه تلقاه ضارب قداش من حومه متعدي على 3 حوم وانت تبدا تطلفح به باش تمشي تصب تيتر فهمت وتروح للدار معناها تلعب اكسيتيرا ولا ابري سي بور ايشانجي دي فيلم ولا غيره معناها. مي زاد سيتي بارمي سيتي هذيك كنا نسلعوا وقت قبل كنا صحيت نتاع ديسك دور يدور على حومه كامله صحيت ولا les LAN تهز معك carrément l'unité centrale. Moi, c'est ce que j'avais fait, c'était des LAN. Je me rappelle qu'avec mes potes, on s'échangeait les jeux et on s'organisait en fait des LAN où celui qui a des nouveaux jeux, bah, on en profitait pour jouer, mais aussi pour passer les jeux. Voilà, c'était qu'on se prêtait tous les jeux et la musique à l'époque. Pour celui qui a la bonne connexion, il télécharge pour les autres.
Et on allait tous avec nos PC, nos écrans, les claviers, tout. C'était long, mais c'est super souvenir les LAN. Hein. Ça, c'est sûr. C'est le meilleur moment du gaming pour moi. Ça restera toujours la période des LAN parce que c'était trop bien. Et les LAN, elles duraient plus qu'une journée. معناتها كي عبد Ah يهز oui. البيسي نتاعو يمشي في Certainement. يوم باش يعدي نهارين معناتها ونهارين من غير ما نذكركم معناتها شنو ناكلوا شنو نشربوا شنو معناتها سيتي لو ستريكت مينيموم. انا بدا زمان 30 باش نمشي اسمعني، نهارين. حتى من النوم كريم الستريكت مينيموم، راه حتى لا لا النوم لا زاد فما كيف شنو كيف. فما شنو اي فما صحيح. شنو معناتها ما J'ai وما commencé تحسش à faire tout à fait à cause des LAN. En fait. انت انا C'est ça. on n'avait pas de moyens للكافيه. نحكي لكم شويه حكايات نتاع فقره هيت خاطر تو ذكرت حكايه الفقر. انا فما حكايه نتاع فقر يظل لي باش نقعد نذكرها حياتي الكل. سيتي لا سورتي نتاع ماريو كارت على الجيم كيوب. ماريو كارت على الجيم كيوب دبل داش. دبل داش مازال كي خرج. اي مشيت وقتها الحانوت نتاع جو فيديو اي خديت جيم كيوب معاها 4 مانات من زوز ويل بيرد سون فيل. كل شيء مع بون هي تباع ديجا بأي مانات مع 3 مانات اخرين. خديت دبل داش ويا جو بونس على ليبوك ديجا ان زيلدا كي تي سورتي دسو. وروحت للدار فرحان جابي يهودي صرف 400 اورو على ليبوك سيدي جاب الاورو. وقعدت 4 شهور ناكل كان في المقرونه ومن غير فدلكه معناتها مقرونه بيضاء. من الاول جابي شويه هكا شويه كيفاش نقولها عزة نفس. كنت نحط شويه زبده في المقرونه ومن بعد نبقى عندي معناتها باش نمشي الزبده مقرونه بيضاء اكهو 4 شهور. مي نلعب ماريو كارت الولاد بالصف شومبر ديتيديون 9 متر مربع. دونك نتلموا ما نعرفش قداش نلعب باش نلعبوا ماريو كارت. اون سي شونجي دي مانيت مي سيتي اون دو مي زيكسبيريونس لي بلو نتاع فقر مي جو سو فيير باش نحكيهم معناتها. ليكسبيريونس اخرى نتاع الفقر سيتي quand j'ai acheté ma première Neo Geo. Ça devait être en 2002, si je dis pas de bêtises. Pour moi, c'était le Graal absolu. À l'époque, le produit et la console c'était la Neo Geo. Et pour l'anecdote, à l'époque, elle coûtait, déjà pratiquement tout le match, le franc de l'euro, et elle coûtait 150 euros. 150 euros, il y en a plus ou moins naturel en chaque au kiff-kiff. Neo Geo, c'est comme un Samurai Shadow 2. C'était le pack de base. Hein. Dis-moi qu'il y a Neo Geo, je pense, il y a Samurai Shadow 2 ou KOF 94. C'est comme la base. Exactement. Et kiff-kiff, mais là, c'est في الصيف وخدمت صيف كامل باش نجمت معناتها جو مو ديجاج شويه فلوس باش فوالا باش ما نبقاش ناكل في المقرونه. هذا توك سيتي اونكور انفيزاجابل من بعد خاطر دوبل داش فيها وسط العام ما جابش جوست نقرا. anyway مي حكيت نتاع فقر هكا عندي T'aurais dû faire payer les parties de Mario Kart en fait. شنو؟ T'aurais dû faire payer les parties de Mario Kart. Non. وقتها en plus عندي زوز ثلاثة encore une fois 9 متر كاري 9 متر مربع. ما نعرفش كيف تتصور 2 متر ولا 8 متر ونتلموا برشا عندي زوز ثلاثة. يبي ديما السوبر نينتندو تدور معناتها مش خاطرني سوبر نينتندو معناتها فان تاع نينتندو ولا غيره مي بور ما سيتي لا كونسول اللي ديما تدور عندي معناتها سيتي لا سوبر نيس. ومن بعد قبل الجيم كيوب سيتي لا دريمكاست. Il y avait déjà 4 ports manettes, j'avais déjà 4 manettes à Dreamcast sous le calibre, je pense que c'est parti des manières ما يتعاودوش مع اصحابي. Et puis l'avantage d'avoir Leadertech 4 manettes, c'est que عباد surtout les jeux réseau qui sont prévus باش عباد de différents niveaux يلعبوا. انا نذكر مع اصحابي بنات ولاد الكل حتى اللي عندهم ملعب يجي يلعب sous le calibre. Il y avait Time Splitters 2, bon, on a touché les FPS. Time Splitters 2, c'était un jeu qui kiffe. خاطر عندي صاحبي مسكين il est handicapé ما عندوش يد يسار ما عنده كان يد ما عندوش يد يسار. il avait juste un moment خاطر هوني يلعب معنا في Time Splitters 2 ويربح فينا في Time Splitters 2 خاطر c'est juste une question de volonté. Donc c'est lui exactement. Donc
monumentale en fait. Il يحطوا قد قد على stick. Donc il avait une bonne maîtrise du stick ويلعب ويربح. ولعبنا ديف جام فانديتا لعبنا حاجه بحال anyway ما نصح شويه خليكم تحكيوا لي دونك قريب نعملوا ساعه راه. Tu m'as donné envie de refaire les time splitters maintenant. Je vais me noter ça. Time splitter, le 1 ou le 2, le 1 ou le 2. J'ai envie de les refaire, j'ai envie de les rejouer maintenant. Mais je sais que tout est dans des cartons. Je vais péter un plomb à ressortir ça. Non, mais لازم صابر encore يحكي لنا صابر ابو جنيد يحكي لنا كيفاش يمشي الجابسه في سونتر فيل باش يشري لي سي دي غرافي و سي سا اكزاكتومون. وجماعه تونس جو بونس كلهم عرفوا ان مون نوتر رياض نتاع كوليزي سولا. رياض كوليزي سولا قبله هو يافي شو اسمها مدام جبال نعيط لها مدام كنا صغار برشا دونك يا ربي شو اسمها ولا نسيت اسمها. كانت تبيع الكتب هي تعمل لي زيشانج. هي اللي بدات جو بونس هي اللي لمت اول كوميونيتي نتاع جو فيديو في تونس. اكيد خاطر كنا نتلموا هذيك نهار السبت ناخذ فيها ميدي وما نقعدوش برشا مع 3 4 مرات باش نجموا نلعب مانيش برشا باش نلعب. دونك تعدي وقت كنت تقعد غادي تستنى باش تجي باش تبدل معاهم تعمل لي زيشانج. نينتندو سوبر نينتندو نعرف تعمل من اول التسعينات. وبعدها جا رياض في كوليزي سولا وتويك بون نذكرهم بالخير لما حاله من ام كي ام كيلكو بار نحب ولا ما نحبوش هو اللي عاود لمنا بكره ناديه معناتها فهمت. نحب ولا نكره ما بارابور ا سا في انا كيفاش عرفت دابا البرو جيمين تونيزي. عرفت البرو جيمين تونيزي بطياره سيت نتاع البيعان والشراء. فايت غاديك كاين وليد جوليق اول مره كنت لوج على ستيك. ديجا عندي دي ستيك انا على البلاي 3 ونلقى شكون يبيع في ستيك اركاد في تونس. ديجا دخلت بعض يعني قلت كيفاش نفهم ستيك اركاد يبيع فيه. اي اون سي دوني رونديفو مشيت باش نشري الستيك نتاع ما خديتوش من عندي. نحكيو بالتليفون نحكيو تاع ميساج ومن بعد تقابلنا ومن بعد حكينا جو فيديو ولعبنا. parmi اول عباد جاو لعبوا بعضيا في البورد سيتي وليد جوليق ومعاه مينو غاني. bref il y avait toute la communauté نتاع من بعد نتاع الفايتنج جيمز يزينا نهار نستدعاهم نحكي معاهم. سي بلانيفي لازم نشوفوا كيفاش كريم. وي سفيان ودير سي كوم سا دايوغ مع الجروب هذايا كي نعرف دي جي اكس بول صديقنا نتاع صفاقس بول لو بلو تونيزيان دي فرونسي نقولوا بالخير زاده. وسي كوم سا اللي عرفهم هذا البرو جيمين تونيزي. واول بيان سور عبد نتيح لي في هذا البرو جيمين تونيزي كما اي كاي واحد فينا هو امكان يبقى بالخير. جو بونس الكل تعاملنا معاه وقتنا. اكيد انا اول كونتاكت معناها لو كامباك c'était une Game Boy bien sûr, c'est normal. C'est une évidence même. Donc justement, c'est le premier contact c'était lui, mais après عرفت مين ومن بعد عرفت بقية الأولاد. وي tu vois mais الكل je pense راه فما كوميونيتي باهي مي جوست ما كل واحد يكون باهي في كل فول باهي في نوار شويه مي فما كوميونيتي باهيه. وانا ما نذكرش قابلت عبد وما جي با سوفينير قابلت عبد وما عجبتنيش معناتها المقابله هذيك ولا ما ربحتش حاجه ولا ما عملتش جو ولا فريمون يعطيهم الصحه الكل. بون سفيان ما قابلتوش حكي لنا على انكدوت على تيكن 2 نجم تشوف لنا tout de suite. فوالا دونك شي حكي نخلي نثبت مليح. شنو الحكايه هذه ما فهمتكش صفوان Elle est j'ai pas compris معناها. Est-ce que si je pense avoir compris, c'est qu'il y a une partie de Tekken 2, mais IRL, mais pas dans la bande d'arcade, dans la salle de jeu. واضح. هكاك تولي صحيحة. دونك فهمتك صفوان. effectivement il y avait pas mal de bastons d'ailleurs. انا pour l'anecdote معناتها اكثر حاجه qui m'avait choqué c'était على انا كي اكتشفت سال دو جو اكتشفت نيو جيو بصفه عامه اكتشفتهم على travers double dragon le jeu de combat على نيو جيو في les salles de jeu في تونس. il y avait beaucoup de gens qui jouaient à ça. وقت اللي اكتشفت ال 100 فرانك اللي تحطها باش تضمن بلاصتك دونك بعد كمر عينيه البي ام تاعك
Ah oui, Et sinon, il y moi, avait pas mal de hark, il y avait pas mal de hark على شكون حط وشكون ما حطش وين ياتي وين يدوسي ويدور في الكيف ولا يشعل. Bref, et effectivement, ça fait un peu hark. Il y avait pas mal de jeux IRL à Kakassi. Ah oui, moi, c'était une de mes anecdotes, c'était que enfin, au lieu de me battre, la solution, ça a été de massacrer la personne sur Quake 3 Arena, en fait. Mais on allait se battre au départ. Et finalement, ça a été résolu sur un Publinet, Quake 3 Arena, et qui massacre l'autre, et comme ça, voilà, on sait qui a raison. Bah, في الليسي احنا il y avait pas mal de clans تاع ولاد العمران عمران فرانسفيل ولاد لافايت ولاد الباب الخضراء ولاد pas mal de ولاد الجبل ولاد et la seule chose qui nous réunissait c'était les tournois نتاع pro Evolution Soccer et صدقني اللي كانوا كنت نضارب معاهم ومع في الشارع تلحم فهمت بعد ولاو من اعز الصحاب عندي معناتها الدوري شفتوا ولاد لافايت une grande rivalité والكلهم تفضلوا الامور هذه كلهم تفضلوا في الحضور التو نتذكر الولاد غير ما نسميهم يمكن حتى ما مش Je me rappelle, moi, c'était ça. C'était vu que j'étais au lycée à Mutuelleville, au lycée français, et on était toujours en rivalité avec le lycée de Manzin. Et en fait, on va dire 90% de mon lycée était en rivalité, mais moi, j'étais pote avec les gars de Manzin parce que mon équipe de Quake 3 et de Unreal Tournament, c'était avec des gars de Manzin. Moi, en fait, j'étais devenu leur pote et j'étais plus proche d'eux grâce à ça, parce qu'on se retrouvait au Publinet en fait tout le temps. Et moi, je descendais jusqu'à Menzin pour aller jouer là-bas, au lieu d'aller jouer avec les gars de Mutu au Publinet de Mutu. Mais je pense oui برشا عباد تلمينا قبل حتى فيسبوك اللي لمنا سيتي لو جو فيديو ولي تورنوا كو سو سوا في لي بوبلينات ولا حتى قبل البوبلينات كيما قلت معناتها سوفيزي بش واحد من صحابنا عنده والدي يقبل نذكر مثلا في الدار ما عندش حق يجيب صحاب الدار معناتها سيتي تري رار يجي شكون يلعب بعدها دونك كيما نلعب وقت هذاك جو مي سوي بلوتو اورينتي لو شوت من فيسا فيسا en fait par rapport au shoot نتذكر جيتي معناتها vu comme un paria هكا عبد ولا واحد مقربع ولا مش كيما العباد خاطر كي صحابي كلهم يلعبوا وانا جي كونيو حتى زلدا معناتها عرفت زلدا عرفت شويه الشغل تاعها حتى يا با مال دو جو عرفت الشغل تاعها خاطر من الاول les jeux de lancement تاع سوبر نيس مثلا c'était des shoots معناتها il y avait Axley il y avait Super à l'Est c'était quelque chose معناتها كنت ما عرفتش j'étais addict مريض معناتها نحط نلعب c'était le premier jeu معناتها le premier shoot que je jouais en CC عديت صيفيه 93 سيتي احنا كل صيف نمشيو نصيف 93 ما مشيناش نصيفوا يا دي مشيناش نصيفوا اي صيفيه كامله في الدار نلعب في سوبر ليست. Moi, c'est le premier shoot que j'ai joué. C'est le jeu qui m'a fait aimer les shoots. Et je me rappelle qu'en fait, on me l'avait offert par erreur. C'était pas le jeu que j'avais demandé. Et c'était le cousin de mon père qui revenait de France et il m'avait ramené ce jeu. Et bon, la pochette était super. Donc je me dis, bon, ça a l'air cool. Mais c'était pas ce que j'avais demandé. Donc tu sais, j'étais un peu déçu. Et je sais que quand j'ai mis la cartouche, elle a pas quitté la Super Nintendo très longtemps, cette cartouche. Parce que vraiment, j'étais devenu accro à ce jeu. Et jusqu'à maintenant, j'adore y jouer. Ah oui, mais انا حتى اليوم et mon anecdote اخرى على سوبر اليست تحت سوبر اليست عام 2002 dans un cache converter شريت سوبر اليست سيب مش سيب بالسيلوفان سوبر اليست 3 يورو 3 يورو اكثر قطعه حمصت عليها كي داري تحرقت عام 2008 سوبر اليست سيب معناتها حمصت على باكويت اخرين على حاجات اخرين à l'époque j'avais Metal Slug à Neo Geo bon Neo Geo CD d'ailleurs j'avais acheté ma CDZ qui à l'époque il y avait les premiers vides-greniers في فرنسا كنت في فرنسا les premiers vides-greniers ضربت Neo Geo CDZ مع Metal Slug 3-4 autres jeux à 30 euros 30 euros فهمت شيء من رائع les premiers vides-greniers c'était un truc de fou d'ailleurs اللي بحالي en fait قلقت قبل ما نشتريها قلت له جيت سور ما تطلعش نتاع ولدك حاجه قال لي نتاع ولدي il est dans l'armée معناتها il était dans l'armée سامحني دونك ولده توفى
il était en train de solder en fait باش نتعودوا ما عينوش باش لا يربح باش لا حد شيء جوست ما عادش عينه تحب يشوفهم ونذكرها مليح بارمي لي شوز اللي تحمس عليهم على الاخر في داري يتحط في الميلي تحمس برشا من ولا العقل. Anyway. Ah ouais, c'était une époque de dingue. Moi, je sais que mon premier achat, je considère mon premier achat rétro gaming, on va dire, pas les jeux que j'achetais petit, mais quand je me suis mis à racheter des anciens jeux, le tout premier jeu que j'ai acheté, c'était à Bordeaux. Et c'était un Doom PAL sur Super Nintendo à 50 centimes en boutique. En boutique de jeux vidéo, à 50 centimes à l'époque. Mais je pense اللي عاش لبرا d'une façon générale في début des années 2000 أكثر وقت كان ينجم يدبر في حاجة d'ailleurs Paul ديما يقولها في الفيديو نتاعو en fait là où il a constitué le plus gros de sa collection notamment في Neo Geo AES ou Halo c'est début des années 2000 في فرنسا c'était اللي déjà وقتها شايف على الريترو il y avait beaucoup de gens qui avaient compris le concept ou qui avaient adopté le concept de le rétro gaming. Je pense que voilà, j'ai toujours été pour le rétro gaming, il n'y avait pas une rupture. Mais oui, c'était Arsène pas, les jeux à 50 centimes d'euros, 1 euro, 3 euros. Oh, il y avait même des. Les anciens lots, les mettent tous les invendus qui m'a Secret of Evermore, Terranigma. تلقاها بالبلاستيك ريجيد هكا الباكو اللي تو تلقاهم 450 اورو على 500 اورو انا وقتها سيتي 25 و 30 اورو في الحوانت ما يتباعوش معناتها يافي دي ستوك كاملين تدخل الحانوت تلقاهم معناتها كربونه مليانه في القاع juste serre de mais c'est ça, moi je me souviens la boutique qui était à Bordeaux, c'était des bacs en bois mais qui étaient dans la rue et c'était que des cartouches de Super NES, des cartouches de NES, des jeux Sega Saturn. Il suffisait de piocher, c'était entre 50 centimes et 3 euros la pièce. نادر قبيله حطيت انت الانكدوت نتاع محمد سامح ما نقدرش تعرفها خاطر ياسر تضحك c'est un autre type d'échange de jeux معناها se procurer les jeux via الخلايق. اما عنده الحق انا نذكر الاخوين جبا في حي ابن خلدون qui يهبطوا للكوليزاسيون en fait ils avaient toujours des nouveautés غير ما نقول لكم كيفاش يدبروهم ما علينا مي الاخوان جبا ديما جاوا معناتها ديما يجيبوا لك حاجه جديده معناتها سي انكرويابل نذكر صاحبي يانيس معناتها يفو ميو دير مع العباد اللي صحابهم يفو ميو يديروا صحاب خاطر هكاك ما يتفك لك شيء انت ما انا قداش مره نمشي الكوليزاسيون ولا نسكن في العمران فرونسي دونك نعدي على الجبل الاحمر نمشي على ساقية التاكسي على ليبوك ما نعرفش شكون ياخذ التاكسي ما نعرفش معناتها انا في الامكانيات نتاعي التاكسي اوف ذا كيستيون معناتها نشق جبل الاحمر على ساقية باش ما يديرش على نشق على ساقية حتى ما نعرف الكوليزاسيون effectivement دونك ديما تبدا خايف تحكي عليك عاد مي اون فوا من بعد تولي تعرفهم الولاد غادي وصحابك ما تخاف من شيء mais voilà comme disait Soul c'était quand même une époque. Moi j'avais pas besoin de me les faire voler dehors les jeux, moi j'avais mon frère qui me les revendait. Ouais. Il était plus grand que moi, donc dès qu'il trouvait des jeux qui traînaient, hop, il les vendait à ses potes et tout, il se faisait de la thune. Donc mais les jeux, fallait que je les finisse vite moi parce qu'ils étaient vite vendus. Oh là là. Ouais. Oh là là. Ouais, par rapport aux jeux, je pense ما عندناش برشا des ressources, il n'y avait pas de revendeur de jeux. دونك عندي عمتي كانت تسافر برا في العام حاجه معاك ولا بابا تسافر مي يافي اون ريغل سيتي تجيب 15 معدل عندك لعبه وكل ما تزيد ان بوان بعد 15 عندك لعبه سوبليمونتير اي سي كوم سا اللي وليت نجم نجيب 18 معدل صدقني سي يافي با لا موتيفاسيون نتاع لي جو هذوكم مره في العام نخدم جو بونس العباد يمشيو يقدموا لي نوت يتيحوا شويه انا نمشي ونقدم لي نوت كانوا يطلعوا عرفت جو دو بلوس ان بلوس موتيفي باش pour avoir les plus 3 ou les plus 4 jeux في اخر العام mais c'était les seuls jeux que j'avais بعد سنتام d'échange اسمك تتبيع اسمك ouais من بعد et surtout il faut faire les bons choix من بعد اصعب حاجه سيتي لي شوا نرجعوا اللي قبل يا اما تقرا جو في ماغازين
عندك لو لوكس اللي انت شفته à quelque part عند un ami ou game play donc tu peux voilà carrément tu l'as essayé donc voilà هيكل في المنار كان ديما عندي بالنسبه كان ديما نمشي نلعبوا عليه ما عرفتش كان ديما نعرفوا اي bien sûr هذا الاخير هيكل jusqu'à l'instant نعرف مي سينون بعد قطوس في شكالة معني إذا كان فريمون تخنقت وسورتو اللي باش يعمل معك ايشونج يبدا فهم تطرح أكثر منك سي بون معناها عملت ايشونج سي بعد باش تحط الكارتوش في الكونسول لا وساعات تهنت انا في لي زيشونج معناتها نذكر قداش مره تكعبرت لي في دي زيشونج نتاع دي جو خاطر لافيش مزيانه خاطر كنا نبدلوا بلوتو مبازون بالعام دونك جو خرج عام 94 دونك جو باهي بيان سور تهنت فيه معناتها لا ولا جاكيت ولا لافيش تغلط على الاخر معناها ينجم يكون على الحيط ياسر مي باغ كونتر جاكيت مهبوله وكالرفول اكسيتيرا دونك تولي الكوت نتاعها طالع. مش محمد سامح يحب شويه شماته نعرف دون فاسون جينيرال نشوف مليح ولا سورتو الصوت قوي يا كريم قوي برشا نقصوا فيه شويه. Je pense que là c'est une des consoles les plus mythiques واللي كيف عندها عليها انيكدوت نحكي لكم ما نحكي لكمش راني نحكي على كل شيء ما توقفونيش شنو قاعدين نحكي بدا كانت تحكي احكي بدا فازي كان مرتي مش تبع فينا نجم نحكي هتنبنيوها مش على الجروب مي لا سي لا بي سي انجين ال تي ان فيت دونك محمد سامح حب يعمل طلع على ال تي اللي حكينا فيها النهار مع نيكولا نوت معنا على الجروب بي سي انجين ال تي انا عرست ميل جست بعد على الصوت ولا طايح الصوت كريم جست نقص في الصوت دونك انا عرست في ماي 2016 وخديتها في ماي 2016 en fait où je me suis servi على لي فينانس نتاع العرس والفلوس اللي لقيتهم للعرس باش خديت ال تي خاطر اون ال تي ما تراهيش ديما راهو اون ال تي ما تطيحش ديما لا في السوق لا في حتى شيء اي والسوم نتاعها الى سي كونسيكون معناتها كي نقول لكم معناتها اكثر من سوم الفرقه ولا اكثر من سوم اون كومباريزون قسم البقلاوه Bref, mais l'anecdote c'était ça en fait. Moi, جمعتين قبل ما نعرس. C'était mon cadeau de mariage, on va dire ça comme ça. Cadeau de mariage نتاعي. Et pour l'anecdote, ça c'est une console اللي حتى كي عملتها هناك le but c'était pas de vendre la console, c'était une démo technique. باش يوريو à l'époque, c'est une console خرجت عام 91. Vous voyez l'écran, معناتها c'est un écran LCD. عام 91. اللي احنا وقتها جينا نفتقها من بعضها بالجيمنجير مازال خرجت دونك عينا نفتقها بالجيمنجير ولا بالنوار بلون تاع الجيم بوي اي بي لا هناك يخرجوا هذايا اون ايكيفالون à l'époque c'était 750 euros اللي خرجت معناتها اكثر حتى من سميك في فرنسا معناتها اون كومباريزون كل شيء تو ريلاتيف دونك ما نحكيش على تونس انا كي كنت نراها في لي ماغازين كنت جوست نبكي d'ailleurs كيما بي سي ان جي تي والله كنت مع نتذكر تري بيان واحد البوبليسيتي نتاع الجي تي دايوغ ميم لا جي تي راهي خاطر سي دو مي كونسول دو كور اللي نشيخها نوت عليها جي تي لا جي تي سي دونك بعد نوريكم دونك l'écran تاعها مش طياره فهمت Et نذكر très bien juste pour l'anecdote على le GT نذكر فما un magazine juste Kiki Kaikai comme elle va bientôt ils vont bientôt faire un portal à Kiki Kaikai على Current Gen donc soyez vigilants à sortie نذكر تصويره في ماجازين ما عرفش شنو الماجازين نتاع واحد كوستاح كرافات في الشينكانسن من التي جي في نتاع اليابان ويلعب بالجي تي دونك يلعب بالكونسول هذه اي بور موا سيتي نهار اخر ان شاء الله نولي لاباس عليا خدمه معناتها كوستاح كرافات ونلعب بالجي تي اي جو بونس جوست بعد لا شريتها جافي ان ديبلاسمون ماشي في باريس ماشي الغين ولا ماشي البلاصه هكا بعيده شويه
كوستار كرافات ما خرجت تي جي تي ولعبت بي جي تي في التي جي في حققت معناتها سيتي ان بو سور التار مي حققت لو ريف دونفون اللي فوالا معناتها سيتي ان مي ريف دونفون ولليوم راني كي نمشي نخدم معناتها لابس هكا وكان ناخذ لي ترونسبور ان كومان نلعب بالسويتش ما نتقلقش نلعب pour moi ça fait partie de هكا ça fait partie de tout كي واحد يبدا مقتنع باللي يعمل فيه فما عباد يمكن يحشموا اليوم باش يحكيوا يقولوا راني عمري ما نعرفش انا 35 ولا 37 سنه ونحشم باش نلعب بالجو فيديو بيك ولا باش يعرف الخدمه اللي انا نلعب بالجو فيديو. اخر انكدوت على حكايه هذه بون فتنا برشا 1 تويكا اخر انكدوت ريسامون في الخدمه نتاعي ان فيت مع عباد نقدرهم برشا نحترمهم برشا مديرين زوج مديرين اخترنا مع بعضنا واحد منهم قال لي ما في الكونفينمون مشى عدى لي فاكونس نتاعو بعد امه مع صغارو بين 10 و 15 سنه وقال لي لقيت السوبر نينتندو نتاعي نتاع وقتها نحكي لكم على مدير انا حشمت كما قلت لك هو انا جاسيوم راني انا مهبول وجاسيوم دونك قلت المدير هذايا اللي معايا قلت له تعرف انا راه مازال عندي سوبر نينتندو زدت عندي سوبر نينتندو وقال لي ما تقوليش مازال عندك ستريت فايتر قلت له زدت عندي ستريت فايتر اذا نهارين بعد الكودير كوميتي دو ديريكسيون تاع الشركه اللي نخدم فيها من غير ما نسمي الشركه كودير في السال دو ريونيون حاطين سوبر نينتندو نلعبوا في ستريت فايتر دو توربو من غير تفتيح قدر بيان سور طيحت شويه من النيفو نتاعي باش ما نرقدش عليهم باش من بعد ما مي سا سي لا ديرنيير انيكدوت قلت لكم لي انيكدوت عندي في نصيب ايفيكتيفمون لعبنا ستريت فايتر وعاود جبت من الغدوه شويه ما عرفتش برشا خدمه عاود جبت لعبنا ان بي جام جو اخر اللي نقول ما عادش اي ان بلوس سو سون دي جو اكسيسيبل سي سا كي بيان وسامحني المديرين هذوما ايزافي دو نيفو معناتها قبل ما نجيب سوبر نينتندو نشدهم في واحد قال لي نلعب شوني الاخر قال نلعب جاي ديجا تعرف ما يلعبوا توب تير معناتها ما يلعبوش يلعبوا توب تير معناتها ما يقدموش اي بي ايفيكتيفمون حتى في لعبنا ما يقدموش قهوه نحن جوست لا ديرنيير كان عندي ان كوزان ان فيت كان عندنا ان سيستيم دو بلاتيناج قبل ليبوك على روحهم اون كري لو بلاتيناج بطريقه اخرى جاينت علينا وقتها افيك لا ناس دونك اون ايساي باش نخلقوا دي تشالنج اخرين دونك بارمي لي تشالنج وقتها نلعبوا في كونترا وقتها انديبوندامون من التشالنج نتاع ما غير ما تموت وانديبوندامون نتاع زيرو كونتينيو انديبوندامون من التشالنج نتاع بالوقت معناها لازمك تكمل تكلوزي التيتر بالوقت وصلنا نلعبوا ا مومون دوني وقت اللي سي قلقنا على الاخر وما لقينا ما نعملوا ولينا نلعبوا بالمانات مقلوبه دونك المانات لي توش من اللوطه ان فيت مش مقلوبه معناها الكروا ديريكسيونيل في جناب على اليمين ولا لا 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 المانات مقلوبه دونك معناها كانك تلعب بي اس فيتا معناها من اللوطه فهمت اي دونك لو تشالنج سيتي جوستومون شكون يكمل ستاج لا شكون يكمل الجو ساشون لي نلعبوا زوز في الوقت معناها تفهم انت معناها تلقى بيرسوناج ماشي هكا والاخر ماشي هكا والفازات الكل فهمت دوتون بلوس هي فيها دي ستاج سكرولينغ وفما دي ستاج بالعكس بلوتو هكا معناها اون ديريكسيون جوست بارابور ا سا احسن جوارات في الجمهوريه التونسيه في كينغ اوف فايتر سو سون لي جوار نتاع لي سال دو جو نتاعنا اللي كمان كمل كينغ اوف فايتر في الميل 8 بثلاثه بلس سيرك وزوج دين ولا زوج سائق ولا ما عندهمش الكونفيغ كامله ما عندوش الكونفيغ كامله خاطر مولا سال دو جو ما يهموش الفاس تخدم ما تخدمش ان فيت اي ميم افيك اون كونفيغ معناتها اشترك كونفيغ تلقاه يكمل لك اللعبه جوست افيك ان دو بوتون 3 بوتون سي فايت لي سال دو جو توانسا الكل ما فيهمش تو لي بوتون ديما يافي كو 4 بوتون يافي بيي فور بيي فيبل و الميديوم ما يلعبش اي افيك سا il te crée tout un soit des combos, soit une approche, une stratégie de jeu, basée كان شي عالية عنده يكمل اللعبة. Ça c'est أنا نقول شابو للعبة. Et d'ailleurs avec ذوكم ما نعرفش فينهم اليوم برشا سال دو جو كانت راهي في الحومة معناتها برشا عباد في سال دو جو. دراوينهم في اليابان يقعدوا مازالوا التويك العباد كيف يخرج من الخدمة عمره 40 سنة تلقاه مدير ما عرفش شنو يلعب.
Juste Hatib Gunhead, pour moi, ça, c'est un des meilleurs jeux, je m'en le meilleur jeu. Un mec PCNJ, encore une fois, un shoot à scrolling vertical, fictif. كنت نشوفه في المجازين بركة برشا كلمة برشا images كبرت. Mais voilà, Gunhead, qui s'adapte pour l'avoir. Et à chaque fois, d'abord Gunhead, c'est des moches la tahit, عادش عندي Gunhead, ما عادش Gunhead. Au même titre que Chrono Trigger, hein, rien que Chrono Trigger. عاود انا نحكي على Chrono Trigger, hein, c'est un jeu اللي حيت نقولها معناتها ما نعرفش كيف سوا الحاجه اللي تصير نعاود ناخذ. Je me pose même pas la question. Hein. Sur le coup, هكا باش نفد شويه ما me pose même pas la question. كيما واحد نعرف ويحب ديابلو ما علينا فيه. Je pense bon bref ما علينا. اي en clôture en clôture مع دوم جاي ما ننساش en clôture انا على الفازه باش نجي الكلوتوري بعدك يعني كان حاب هي كان تنجم تتليبورت نركز نعمل يبر هاي وجبتنا على هالف لايف دوكو حل بارتاي بجنبك وانطلق اعمل اي حدد لي بلاصه جوست هكا ونعمل هاي تنجبد روحي هكا هاني جيت بعدك نحي الكاميرات ونجي بعدك اوكي دوكو شنو باش تلعب في الويكاند؟ دوم دوم كيفاش تلعب؟ استنى عاد باش نداو نفكوا في الاكtualité دو لا سمان ولا الاكtualité نتاع البريود هذايا. قال لك باش تلعب دوم، باش نسالو باش نقول له باش تلعب دوم على الميكرووند على الفريجيدير بيسكو تو قال باش تلعب دوم، قلت له باش تلعب دوم على انا بلاتفورم بيسكو قاعده تلعب على بارتو معناها. Ah oui, mais Doom est jouable surtout. Doom est le jeu le mieux codé du monde, donc. Aïe, donc finalement, micro-ondes, frigidaire, chenille. Non, je suis obligé de rester à l'amour de jeunesse, c'est sur le PC que ça, ou bien sur un écran d'imprimante. Un écran d'imprimante, aïe. C'est pas mal ça. Yanzah. Karim. Qu'est-ce que si mais Yezmek Troul, qu'est-ce que tu vas jouer? Ah OK. Voilà, s'il faut avoir la boîte en main. Hit. يبقى فما كتاب لهنا تحت اللابتوب هاتو. فوالا شوت ما احلاك. هاي سيدي انا جبناهم الثلاثه الكل. فوالا surtout cela. Yartikum Saha, merci beaucoup. Donc c'est le premier épisode après la reprise. On va essayer de varier le contenu, on va essayer de proposer pas mal de choses amusantes. On va pas rester forcément sur ce format-là. On est en train d'étudier le timing suite au vote, on chauffe les disponibilités. N'hésitez pas à proposer des sujets. Le mot بعثكم اللي يحب فيكم يكون participant معنا يكلمني ولا يكلم كريم ولا يكلم محمد ولا يكلم peu importe وصلونا l'information. On sera très content de vous recevoir. باش نحكيو على حتى حاجات تhématiques على les jeux de combat, على les jeux de stratégie, على les jeux d'arcade مرة أخرى نعاودوا سيسيون أخرى بالفورمات جديد. نحكيو على ديابلو نحكيو على تحب زلقت روحي بالسيف. Voilà, donc c'était un plaisir. Yartikum Saha, bonne soirée, bon week-end. Bye bye. Bonne soirée, bye bye. Bye bye. Bye bye. Ciao ciao, bye bye.